أعزائي الأعزاء، السلام عليكم. ما جيتش في مرة وسألت نفسك ليه جدك صحته كانت أحسن منك؟ ليه جدك ما كانش عنده أمراض زي الضغط، السكر، الفيروسات اللي منتشرة حاليًا؟ ليه جدك كان ممكن يمشي مسافة 10 كيلو ويرجع من غير أي مشاكل؟ وإحنا دلوقتي تبص تلاقي الشاب باستمرار مرهق، تعبان، خانع، مضغوط، عنده مشاكل. لما الإنسان يوصل لسن 40 سنة تبص تلاقي عنده والعياذ بالله أورام خبيثة، سرطانات، أمراض في الشرايين. إيه الفرق الكبير دوّة اللي كان منتشر؟ أنا واحد من الناس جدي اتجوز وهو عنده 65 سنة. آخر واحدة اتجوزها، يعني هو كان متجوز قبل كده بسم الله ما شاء الله عليه، وخلِّف 4، 3 أولاد وواحدة ست. لكن دلوقتي ما فيش. زمان كنت تبُص تلاقي الراجل اللي متجوز ومخلِّف 2 أو 3 الناس بتشُك إن هو عنده ضعف جنسي أساسًا. دلوقتي تبُص تلاقي عيادات الخصوبة منتشرة في كل مكان. إيه الفرق الكبير جدًا بين صحتنا إحنا وصحة الناس بتاع زمان؟ الموضوع بدأ إزاي؟ تعالَ نشوف الحكاية. في سنة 1911 اكتشفوا العلماء في أسبانيا مرض غريب. المرض ده حيّر الناس جدًا، كان أول ما بيصيب الإنسان بيموت، واللي ما كانش بيموت كان والعياذ بالله بيصاب بالشلل في الأطراف، ما كانش بيقدر يتكلم، ما كانش بيقدر يتحرك في بعض الأحيان. فضلوا يحاولوا يكتشفوا المرض دوّة إيه وعلاجه إزاي، لحد ما اكتشفوا حاجة، اكتشفوا إن في شركة جابت زيت الزيتون وحطّت عليه بعض المواد الصناعية وعلّبته وباعته للناس. كان كل اللي ياكل الزيت دوّة أساسًا كان اسمه زيت الزيتون المُصنّع، كان بيصاب بالمرض دوّة. بس الموضوع ما خلصش على كده. طلع واحد اسمه روبرت روميرو، وده عالم كبير. قال على فكرة إن الموضوع مش مقتصر على زيت الزيتون الصناعي ده وبس، لأ، ده كل المواد المنتشرة حاليًا زي شركة اسمها شركة هاينز الأمريكية، ودي ليها فروع كتيرة في بلادنا العربية أساسًا، بتجيب الطماطم وتعمل عليها تعديلات وراثية، وده بيؤدي لانتشار كتير من الأمراض. والراجل قال هاعلن على أسماء شركات كتيرة جدًا الفترة اللي جاية، بس مع الأسف الراجل مات. مات إزاي؟ مات بالإيدز. هتقول لي كان فلاتي وبتاع نسوان، هاقول لك لأ، الراجل ما كانش كده خالص، ده تم حجنه بالإيدز، وده اللي أثبتته التحاليل. المهم العلماء فضلوا ماشيين ورا العالم اللي اسمه روميرو دوّة، وبدأوا يدرسوا الحاجات المُعدّلة جينيًا، فاكتشفوا إن البطاطس والطماطم حتى قصب السكر، البطيخ، كل حاجة مُعدّلة وراثيًا بتأدي لانتشار الأمراض. أنت لو نزلت السوق هتبُص تلاقي شكل الفاكهة غريب أصلًا، البطيخة كبيرة جدًا وحمرا بس تاكلها تلاقيها مسخة، الطماطم كبيرة وتحس إن هي مطاطية، البطاطس، كل حاجة ما بقتش زي زمان، ما الطعم نفسه اتغيّر. ده كله نتيجة التعديلات الوراثية. طيب المشكلة في التعديلات الوراثية، المشكلة إن هم بيحجنوا الحاجات ديّة أساسًا ببكتيريا. بكتيريا ليه؟ علشان تطوّل عمر المادة ديّة، يعني مدة الصلاحية تزيد، وكمان تقدر تقاوم الحشرات وتقدر تقاوم الظروف البيئية. هتقول لي طب ما دي حاجة كويسة، هاقول لك أيوه حاجة كويسة من الناحية دي، لكن من الناحية التانية بتأدي لتدمير كل حاجة في جسم الإنسان، بتأدي لانتشار الأمراض والخلايا السرطانية والعياذ بالله. علشان كده تبُص تلاقي الشاب أساسًا عنده 20، 25 سنة وعنده هشاشة عظام، والتاني عنده مشاكل في المفاصل، وواحد عنده ضغط، وواحد عنده سُكّر، فمنتشرة بطريقة كبيرة جدًا. ده غير إن العلماء اكتشفوا إن كل حاجة بيتم تعديلها وراثيًا بتأثّر على التربة، التربة نفسها اللي إحنا طالعين منها بتأثّر فيها، الحشرات ديّة أساسًا بتأثّر فيها، فما بالك بالإنسان اللي بياكل الحاجة ديّة أساسًا. ده كان زي ما بيقولوا مربط الفرس. استمر العلماء بعد كده ودخلوا على الدواجن، فلقوا الهرمونات اللي بيتم حجنها ديّة أساسًا بيجيبوا الكتكوت وهو عمره حوالي 3 أسابيع أو شهر ويحجنوه، ومسافة ما يوصل سن 3 شهور بتلاقي الفرخة كبيرة جدًا وأنت بتاكل هرمونات صافية، ودوّة بينتشر كمان في الحيوانات بصفة كبيرة جدًا. طيب إيه الحل؟ إيه اللي إحنا نقدر نعمله؟ مع الأسف ما فيش حاجة نقدر نعملها. كل اللي أنت تقدر تعمله إن أنت لمّا تنزل السوق وتلاقي حاجة ضخمة، حاجة كبيرة، حاجة مطاطية، حاجة شكلها رهاء وروعة، تعرف إن ديّة فيها هرمونات ومُعدّلة وراثيًا، فتحاول تبعد عنها قدر الإمكان. والله المستعان. يا ريت تكتب لي رأيك في الفيديو وتعمل لايك ومتابعة. السلام عليكم أصحابي وأحبابي.